السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ميري. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم باذن الله راح نحضر معاكم وصفه رولي بطاطا بطريقه سهله وبسيطه واقتصاديه، يتحضر في وقت وجيز. طبق بنين، لو كان تجربوه ما تزيدوش تستغناو عليه خلاص. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير ومشاهده ممتعه للجميع. قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتفعيل الجرس. نبدأ على بركة الله وبالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بالنسبة للحشو عندنا كمية من الدجاج المفروم، حبة بصل مقطعة قطع صغيرة، 3 فصوص ثوم مرابين، كمية من المعدنوس، ملح وفلفل أسود. نمر لطريقة التحضير. نضع في مقلاة ملعقتين زيت، كمية البصل، ونشعل النار تكون متوسطة. خليه البصل يتقلى ونغطيه المقلاة. كما راكم تشوفوا البصل دبال وتغير لونه. نضيفوا الدجاج المفروم. تقدروا تستعملوا في مكان الدجاج المفروم لحم مفروم او سبانخ او شوفلور. الحشو اختياري، انتوما واش متوفر عندكم. نزيد نخليو الدجاج يتقلى مليح باه يمدلنا البنه، نمدولو الوقت الكافي للتقليه. هنا بعد ما تقلى الدجاج مليح نضيفله ملح وفلفل اسود 3 فصوص ثوم ونخلط المكونات. هنا بعد ما طاب الدجاج نضيف كمية من المعدنوس ونخليه 1 دقيقة ونطفيه عليه، وهكذا نكون كملنا تحضير الحشو بكل سهولة. بعد ما كملنا تحضير الحشو نمر لتحضير رولي البطاطا. عندي 3 حبات بيض، 4 حبات بطاطا نقيتهم قطعتهم على شكل دوائر وقليتهم، كمية من الجبن المبشور، كمية من المعدنوس، ملح وفلفل أسود. في صحن نضرب حبات البيض ونضيف رشة من الملح ورشة من فلفل أسود ونضعها جانبا. بالنسبة للصينية نحط فيها ورقة طهي ندهنوها بالزيت، نحط حوالي ملعقة زيت ندهنوها باستعمال فرشاة باه ما تلصقش البطاطا فيما بعد. نضع القليل من الجبن المبشور ونضيف دوائر البطاطا بهذه الطريقة حبة ورا حبة، ما نخليوش الفراغ بين حبات البطاطا. حبيت نقولكم انا الصينيه تاعي كبيره، استغليت منها مساحه صغيره فقط، حددتها بورقه طهي كما راكم تشوف. ضفت كميه من المعدنوس في صحن البيض يمدلنا بنه ولا اروع. نفرغ البيض فوق البطاطا ونحاول نغطي كامل المساحه، نحاول نقيسو كامل دوائر البطاطا بالبيض، ونحرك الصينيه باه ندخلو كامل البيض في البطاطا. ندخل الصينية للفرن بعد ما كنت شعلته مسبقا على 180 درجة مئوية. كي نشوفوا البيض نشف
نخرجوا الصينية لأنه البطاطا أصلا طايبة. حبيباتي شوفوا غير نشف البيض خرجتها من الفرن. نحاول ننزع ورق الطهي من الأمام باش نروليو البطاطا تجينا سهلة. نحط الحشو ونوزعه على البطاطا لكن ما نوصلوش للأطراف باش ما يخرجش. ونحطو قطع من الجبن ونروليو، ما تخافوش أو ما يلصقش لأنه درنا الزيت. بعد ما كملنا رولينا البطاطا نضع القليل من الجبن المبشور ورجعها للفرن. شعلته من الفوق فقط باه يذوب الجبن. بمجرد ما يذوب الجبن نجبد الرولي. وصفة نهار اليوم راهي واجدة معانا. رولي البطاطا محشي بالدجاج المفروم، فيه بنة ولا أروع. نقسمه معاكم كيما راكم تشوفوا، ما جاش ناشف، الحشو زادوا بنة على بنة. وصفة ناجحة 100%. ما عليكم غير تجربوها، تخليونا آراءكم في التعليقات. دمتم أوفياء للقناة ومع السلامة في رعاية الله وحفظه.